السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم، إن شاء الله تكونوا على خير وبخير يا رب. في هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا هنايا في الصورة، واحد الأخت طلبت مني أنني نتقسم معكم هذا التوربان هذا. نقدروا نقولوا توربان العروس أو للمناسبات. المهم هو مخدوم بالستان ومخدوم بالشبكة غالبا، يعني ما كي نقدروا كنقولوا توربان العروس مثلا. المهم أن هذاك اقتراح مني، فأنا حاولت ما أمكن أنني نتقاسموا معكم، يعني كيف ما شفتوا كما حاولت أنني نتقاسموا معكم. فقط بالنسبة للتنبات فأنا ما نبتوش يعني بهذه الطريقة، كيبقى لكم نتوما الاختيار تنبتوه كما بغيتوا. أول قطعة غادي نحتاجوها هي واحد القطعة اللي العرض ديالها 20 على 29 في الطول، غنوضعوها جانبا. غنحتاجو القطعة الثانية اللي غادي تكون 18 على 22 والقطعة مطوية على 2. هاد القياس حطوه على قطعة مطوية على 2. كذلك كنحتاج قطعة ثانية حتى هي 18 على 22، يعني جوج القطع. بالنسبة لهاد القطع هادوها غنحتاج فيهم في العرض ديالهم 5 سنتيمتر على 20 سنتيمتر، جوج القطع نفس القياس، جوج القطع نفس القياس والثوب مطوي على 2. يعني هذا القياس غتحطوه والثوب مطوي على 2. غنحتاجو القطعة ديال لاستيك اللي الطول ديالها 11 والعرض ديالها هو 2 ديال السنتيم، 11 على 2 سنتيم. غناخدو القطعة الأولى اللي قلنا القياس ديالها 20 على 29 وغادي نطويوها على 2 بهذا الشكل هكا. غادي نجيو لهنايا غادي ناخدو واحد النقطة ديال 3 سنتيم وغادي نوضعو علامة، وغادي نجيو من الأسفل وغادي نعبرو واحد القياس ديال 22 سنتيم وغادي نديرو واحد العلامة. غادي نحاولو نلصقو ما بين هاد العلامات، ولكن قبل غادي نمشيو لهاد المنتصف هذا وغادي نخرجو بواحد النقطة ديال 3 سنتيم. كما كتعرفوا الثوب ديال الستان كيتحرك بزاف يعني تيزلق، كتحاولوا معاه غير بشويه. يعني دابا غادي نلصق 3 ديال النقاط، 3 سنتيم مع 3 سنتيم مع ديك النقطة ديال 22 سنتيم اللي عبرناها من الأسفل. صافي من بعد ما درنا هاد من بعد ما لصقنا هاد النقط هادوها غادي نقطعو هاد، غندوزو على هاد الخط هذا بهذا الشكل ونمشيو بواحد الشكل مائل ونحددو المنتصف البنات هكا. غادي نطويو على 2، غنطويو على 2 ونديرو واحد الكرانة هكا نعلمو المنتصف ديالنا. صافي، وهذه هي القطعة تاعنا. غادي نجيبو القطعة الثانية وغادي نطويوها على 2 هكا كما كتشوفوا وغادي نوضعوها جانبا. هذه ما غاديش نديرو لها حتى حاجه. بالنسبه للقطعه الاخرى اللي حتى هي نفس القياس، نفس القياس يعني بحال القطعه هذه دابا اللي طوينا اللي قلنا فيها 18 على 22 راه نفس القياس. غادي نجيو حتى الفوق ديالها وغادي نعبرو واحد القياس هنا ونديرو علامه اللي هو 3.5 ياك. وغادي نجيو عاوتاني من هاد الجهه هذه الجهه مفتوحه وديك الجهه اللي من هي جهه مغلوقه وغادي نعبرو واحد النقطه ديال 5 سنتيمتر. دابا هنا غادي نحاولوا نلصقوا ما بين هاد النقاط هادوها ديال 3.5 مع 5 ديال السنتيم. انا هنا غادي ندير هنا واحد الخط هكايا مائل كما كتشوفوا، وهنا من بعد غادي نقول لكم شحال باش غادي النقطه اللي غديروا في اللي غتخرجوا بها من المنتصف باش يجيكم ساهل. يعني هنا غادي تخرجوا بواحد النقطه ديال 8 سنتيم وديروا علامه باش دوزوا عليها وعاد تمشيو للنقطه ديال 5 سنتيم، يعني باش تجيكم ساهله. غادي تحدوا هاد 3 ديال النقاط عاد ديروا هذا الخط ديالكم صافي. وغادي نحصلوا على هاد القطعه هذه. صافي هنا كنحاول نقادها. غنحتاجو لواحد الشبكه اللي الطول ديالها عندي 70 سنتيمتر وهي مطويه على 2 والعرض 53. غادي نرجعوا لهاد القطعه هذه الاولى اللي كنا درنا وغادي نطويها واحد 3 ديال السنتيم كما كتشوفوا هكا. من بعد ما ثبتها بهاد البانكات غادي نمشي نخيطها وكنحاول هذيك الحرف ديال الثوب كنعاود نطويه باش ما كيتشنتفش. او الا كانت عندكم الاله ديال السورجي فمن الاحسن ومن الافضل انكم تدوزوها. يعني دابا درنا هكا غير باش تجينا الخدمه شويه نقيه وما يجيناش لانكم عارفين الستان اصلا ما كيصبرش دغيا كيتحل. صافي من بعد ما دوزنا
هاد القياس هذا اللي قلت لكم ديال 3 سنتيم طويناه، غادي نجيبو لاستيك ديالنا وغادي ندخلوه من هذيك الجهه نثبتوه ونعاودو نخرجوه من الجهه الاخرى وعاوتاني نثبتوه ونمشيو ندوزو عليه بخياطه. غادي ندوزو لهاد القطع هادو ها كما شفتوا طويناهم خيطناهم غير بالطول وغادي نقلبوهم وغادي نحصلوا على هاد الشكل هكا. من بعد دوزت لهم الحديده وجاو على هاد الشكل. غادي نرجعوا القطعه ديالنا وغادي نمشيو غادي ناخذ القطعه الاولى وغنخيطوها من هنا والقطعه الثانيه غادي نخيطوها من هنا على هاد الشكل كما كتشوفوا. قبل ما نخيطوها كنجيو حتى هي كنطويو لها هاد الحرف ديال الثوب كنردوه لداخل ياك باش ما يتشنتوش لينا الثوب. وغادي نجيب كنحاول ندخلو مزيان هكا وغنجيب هاد القطعه هادي وغادي نوضعو بهذا الشكل. القطعه الاولى راني خيطتها ودابا كنشارك معكم القطعه الثانيه. صافي غادي نحط بحال هكا وغادي نثبتو بهذا الشكل. هذا حزام بالنسبه مثلا اللي جاها البوني مرقوف كتحاول انها تزيرو غير فقط بهذا الحزام هذا وكيجينا على هذا الشكل البنات بهذه الطريقه. من بعد البنات كندوزو لهاد الشبكه ديالنا اللي قلنا فيها 70 سنتيم ولكن الثوب مطوي على 2 اللي هو 140 وغادي ندوزو بواحد الخياطه هكا كما كتشوفوا غندوزو على داك الطول كامل بالخياطه ونحاولوا هذاك الخيط التحتاني نبقاو نجبدوه باش نديرو لي بلي هكا كما كتشوفوا. من بعد ما شديت لي بلي مهم درت انا القياس اللي غنحتاجو هو 30 سنتيم يعني غتبقاو تجمعوا في الثوب ديالكم حتى تلقاو القياس ديال 30 سنتيم صافي وحبسوا وقفوا. يعني هنا صافي غادي نعقد هذا الخيط هذا باش ما يزيدش يتحل ليا الثوب صافي وغنبقى في هذا القياس هذا ديال 30 سنتيم. غنعقد هذا الخيط هذا باش ما يتحلياش الثوب صافي وغادي نوضعو هكا جانبا وكنقادو هادوك لي بلي. هذيك القطعه اللي ما درنا فيها حتى شي تغيير اللي قلت لكم كنطويوها على 2 وكنوضعوها جانبا. هنا طويناها وغادي نحدو المنتصف ديالها. من بعد ما حددنا المنتصف ديالها والثوب هنا عندي على الوجه ديالو خلاص على الوجه ديالو غنشدو حتى هاد الشبيكه هذه وحتى هي وغنطويوها على 2 وغنشدو المنتصف ديالها ونوضعوه مباشره على المنتصف ديال القطعه ديال الساتان هكا اللي علمنا وغادي نشدوها هكا بواحد لي بلي هكا كما كتشوفوا. وما تبقى من الثوب كنحاولوا نلصقوه مع الثوب ديال ساتان يعني كنلصقوا ديك الشبكه مع ساتان يعني غادي تجينا 15 في هاد الجهه و15 في الجهه الاخرى اللي هو القياس ديال 30 سنتيم اللي كنا درنا فيها. صافي من بعد ما ثبتنا هاد الشبكه كنجيبوا هاد القطعه هادي حتى هي اللي كنا قطعنا فصلنا وغادي نشدو. دابا هذا اللي كيشوف فيا الظهر ديال الثوب والوجه ديال الثوب هو اللي عاطي للشبكه وغادي نشد هاد القنيت مع هاد القنيت وكذلك الجانب الاخر كما كتشوفوا هما قد راهما نفس القياس. وغادي نحاول نلصق هاد القطعه الاخيره اللي ضفت نحاول نشدها هي والشبكه والقطعه ديال ساتان اللي من التحت يعني غنشد هاد القطع هادو بثلاثه وندوز عليهم بالخياطه بثلاثه بهم يعني ونتابعوا بلا ما يفلت لينا شي طرف وفي الاخير لقاو راسنا يعني ضاع لينا شي حاجه ضاع لينا شي جزء ما شديناهش صافي. وكنبقى غدا خياطه يعني من الطرف حتى للطرف ندوز عليها بالخياطه كامله كما كتشوفوا حتى نساليها صافي. من بعد ما خيطناها كنقلبوا الثوب ديالنا هذا هو الوجه ديالو وهذا عاوتاني هو الوجه ديالو. الشبكه كتجينا في الوسط على هذا الشكل هكا ولي بلي كيجيونا على هذا الشكل كما كتشوفوا بهذا القياس. الشبكه كل ما كانت في العرض البنات طويله كل ما كتجيكم يعني طويله فاش كترمى مور الراس فاش كترمى على الراس كتجي يعني هابطه مور الظهر. يعني انا هنا قيست لكم ديال 53 سنتيم هذا هو القياس يعني اللي كان عندي اللي كان متوفر عندي. كنجيبوا هاد القطعه هذه شوفوا البنات انا جمعت ديك الشبكه وطويت هكاك باش ما تعذبنيش في الخدمه وغنشد هاد القطعه هذه ودرت المنتصف ديالها مع المنتصف ديال القطعه اللي من تحت يعني اللي كنا علمناهم درنا لهم كرانات وغادي نشدو هاد الجوانب هادو وكنوضعوهم الجانب مع الجانب صافي وكنثبتهم بواحد البانكا كما كتشوفوا هكا وغيبقى لي باقي ديال الثوب وغنبقى كنلاصق
دابا كنلاصق الساتان مع الساتان بهاد الطريقة صافي، وكنشد بالبانكات انا غدا وكنلاصق وكنثبت بالبانكات، ضرورية هاد المرحلة هادي. وكذلك الجهة الأخرى ما حدي أنا كنطلع من هنا وكنثبت بالبانكات عاوتاني نفس الطريقة كنمشي بها في الجهة المقابلة. والمنتصف راني هو الأول شديته، يعني المنتصف هو الأول اللي راني ثبتو عاد باش جاية دابا كنلاصق في الباقي صافي، وكنبقى كنثبت حتى كنقرب للمنتصف، كنبقى غدا يعني حتى ما كتبقاليش بزاف، كنخلي واحد 2 سنتيم يعني من هاد الجهة و2 سنتيم من الجهة الأخرى صافي، وكنوقف صافي تقريبا هكا وكنوقف. من بعد هاد الباقي هذا ديال الثوب اللي شاط ليا صافي، من بعد هنا كنوقف. هاد الشيء هذا اللي شاط لي ديال الثوب كما كتشوفوا غادي نجيبوا واحد الإبرة والخيط ونديروا بليات هكايا، نجمعوا داك الثوب حتى نخليو غير القياس اللي جينا مع القطعة اللي من الفوق. ها انتم هكا كما كتشوفوا صافي بهاد الطريقة صافي. وغادي نعقد الخيط ديالي باش ما يتحلوليش البلي صافي، ونعاود نثبتو نشدهم بهذه البانكه. دائما نبقى محافظه على داك المنتصف، نعاود نرد البانكه ديالي في داك المنتصف. دابا غادي ندوز عليها بالخياطه كامله، هادشي كامل اللي شديتو بهاد البانكات غادي ندوز عليه بالخياطه. هادوك الحزيمات اللي كنا خيطنا في الاول كتشدوهم هكاك باش ما كيعذبوكمش الخياطه، كما شدينا ديك الشبكه حتى هي صافي باش كتبقى تخدموا فراحتكم صافي. غادي نبقى غدا وانا كندور على هاد القطعه هادي كامله هكا كما كتشوفوا، كنلصق وحده مع وحده وكنثبتو غير بشويه. الساتان راكم عارفين كيزلق صافي، نديرو لا ريطمو ديالنا ونقطعو. وها حنا سالينا الخياطه ديالنا نتوما كما كتشوفوا، درنا عليها كامله بالخياطه. ومن هنا صافي غادي نحيد هاد الفليلات هادو باش شديت هاد الشبكه هادي باش ما تعذبنيش في الخدمه هكا بهاد الطريقه. وهذا هو الشكل ديال البوني ديالنا كيجينا بهاد الطريقه البنات، راه كيجي زوين رائع. بالمناسبه تقدروا ديروا نفس البوني وما تدخلولوش الشبكه، يعني تخدموا نفس البوني مثلا الا عجبكم انكم تخدموه بالساتان. هادو الحزيمات البنات اللي كنزيروا بهم، قلت لكم راه ممكن انكم تحذفوا غير الشبكه وتخدموا نفس القياس نفس الطريقه اللي عطيتكم وتحذفوا غير الشبكه. الا بغيتوا مثلا بوني بالساتان بهاد الطريقه هذه راه ممكن انكم ديروه فقط، ما ديروش غير ديك الشبكه وصافي. هنا غادي نحتاجوا واحد العقيدات هكايا جوهر، غادي ندير تقريبا هنا غادي ندير واحد 25 حبه اللي غادي ندير صافي. وحتى كنسالي وكنجي القطعه الاولى باش بديت ياك، وغادي نحاول ندخل فيها الابره ونعاود ونعقد الخيط ديالي لانه هو اللي غادي نشدو به هاد الشبكه. بالمناسبه ان هاد الشبكه هادي راه جاتني شويه واقفه، تقدروا تلقاو مثلا شي شبكه اللي كتكون نازله تكون احسن، تكون زوينه يعني تجي طايحه، ماشي بحال الشبكه اللي كتكون واقفه. المهم صافي البنات هكا غادي نعقد هاد الخيط ديالي مزيان باش ما يتهلش صافي. والباقي ديال الخيط انا غنقطعو هكا وهكا غنكون ساليت. هنا البنات بالنسبه للامام ديال البوني فقط درت له بعض الحبات هكا ديال الجوهر. كما قلت لكم انا في الاول ديال الفيديو انا راه ما نبتش، يعني باش غادي نبتو كامل داكشي بزاف صافي، فقط اكتفيت غير شيتو شويه. نتوما كيبقى لكم اختيار، لو بغيتو تنبتوه بزاف بغيتو تزيدوا العقيق راكم كتزيدوه صافي. كنلبسوه بهذه الطريقه هذه. كما كتعرفوا ان راه المانكا راه الراس ديالها صغير داكشي باش زدت زيرت. اما بالنسبه لي انا عبرت عليا راه جا زوين هو هذاك. المهم ما غاديش يجيكم مزير، ولا بغيتو تزيدوا تزيروه ها هما الحزيمات كاينين من التحت. وكيجينا على هاد الطريقه البنات صافي. والشبكه كتجينا من الفوق وكنحاولوا نجروا هذيك الشبكه كما شفنا في الصوره في الاول هكا، وكتقادوا هادوك لي بلي هكا كتقادوهم وكتديروا هذا سميتو. بالنسبه لهذا غادي نحاولوا ندخلوه من التحت
وحنا كنطلعوه للفوق، يعني ماشي لاستيك ولا هذا اللي غادي تجبدو باش غير يخيط، يعني ما كيتمددش صافي. وكيجي بهاد الطريقة هادي. وكما قلت لكم الشبكة كل ما كان العرض ديالها طويل كل ما غادي تجيكم نازلة. انا فقط هنايا كانت عندي بالقياس ديال 53، هادشي اللي كاين. بغيتو ديروا متر، يعني تاخدوا متر ديال الشبكة غادي تجيكم طويلة. أنا هنا راه خديت نص متر هو اللي دار ليا هاد القياس هذا. دابا فاش كنحط المانكا فكما كتشوفوا الشبكة كتوقف من الفوق من اللور هكا كتنفخ. المهم دابا نحاول نقاد معكم. هنا هاد لي بلي هادي كفكرة مني، كنجمع هادوك لي بلي هكايا وكنخشي غير واحد البانكا ما كتبانش، يعني ما كتبانش. صافي كتجمعوا باش يجيو شادين يعني الجهة ديالهم هكايا. صافي كندير واحد البانكا بهاد الطريقة هادي. هاديك البانكا راه ما كتبانش. صافي غادي نكمل من بعد غادي نحط لكم، يعني غادي نحطها على الحرف ديال هذا باش يبان لكم، تبان لكم يعني الشبكة هابطة. اما فاش كنحط هكا راه الشبكة يعني كتوقف بهاد الطريقة هادي البنات. صافي كيجي هابط بهكا. صافي ممكن انكم يعني نتوما كيبقى لكم الاختيار كديروا يعني كما بغيتو. صافي وهذا هو الشكل. كما قلت لكم الشبكه انا راه عندي غير نص متر، هذا هو القياس اللي جاني البنات وهذا هو الشكل ديالها. هكا كتجي وكيجي داك العقيق شاده هكايا من التحت. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. وشكرا للبنات اللي او الاخوات المهم اللي كيتصلوا بيا، وكنعتذر على التأخير. المهم نتمنى الشكل النهائي ديال هذا البني هذا أو هذا التوربان هذا يكون نال الإعجاب ديالكم. وشكرا لحسن التتبع ديالكم. خليو لي لايك إلا عجبكم الفيديو، كذلك بارطاجيوه بالنسبة للأخوات اللي كيكونوا مهتمات بهذا المجال هذا الخياطة ومشاريع منزلية، مشاريع صغرى من البيت. فإن شاء الله نتلاقاو فيديو آخر بنات. بسلام عليكم. وإن شاء الله مازال غنتقاسم معكم موديلات أخرين طلبًا من أخوات أخرين. وبسلامة عليكم.